السلام عليكم ورحمة الله. معكم Cooking with وفاء. بالصحة فطوركم. شارك معكم هذا الكيك الاقتصادي هشيش ولذيذ بالمذاق ديال القهوة او نسكافيه. بالنسبة للمقادير غادي نحتاجو 4 بيضات بدرجة الحرارة المطبخ، غادي نحتاجو قبصه ملح لتصحيح الذوق، 110 غرام ديال السكر حبيبات، وغنحتاجو 120 ملل ديال الزيت النباتية او الزيت الرومية. كنخلطوا الخليط جيدا حتى كتذوب لينا هذيك السكر حبيبات. كنزيدو 110 غرام من الياغورت او الزبادي، كنخلطوا كلشي المقادير. غادي نحتاجو 2 كيسان العنبه ديال الدقيق الابيض، ما يقارب 230 غرام ديال الدقيق الابيض. غادي نخلطوا الكل وغادي نضيفوا 3 ديال الخمارات baking powder، وغادي نضيفوا تقريبا عصير ديال نصف حامضه. غادي نقسموا الخليط ديالنا بعد ما نسكبوه في ال moule. غادي نضيفوا sachet ديال الكاكاو بقيمة 7.